هاد خونا فضح لاله شيماء اللي جالسة قالت لكم ما كانش عندها تم تاكل باش تعشى وباش تغدى، كانت فقيرة، كانت كتضرب ال ménage. ودابا فرنشتين السيدة دارت الدار في فرنسا، دارت الدار في المغرب، دارت اخر ما كاين في مرسيدس، سيده كتعوم في الفلوس. ودابا هاد السيد فرشها واحد الملياردير واخا سرونيت حتى هو. تلاقيتيها بالصدفة في تايلاند، عجباتك، عرفتي عليها. عجبتني، عرضت عليها وقالت لي بقى معايا. زيدت انا طولت، زيدت 20 يوم على السفر ديالي. رجعنا تلاقينا في المغرب، عايشين مع بعضياتنا، كلشي كان مزيان. هي بدات كتقول لي وشحال غنبقاو في الحرام، شحال غنبقاو في الحرام. قلت انا ولد الناس، عندي عائلتي، قلت غادي نكمل مع هاد بنت الناس، عندها بنتها. تزوج بها، قلت ما عجباتك وبغيتي. قلت ما غنتفلاش عليها، على المراة، فهمتي. عندها بنيه مع راجل واحد اخر ومطلقة وداك الشيء، انت ما كانش عندك مشكل مع انك انت باقي كما يعني زري ما عمرك تزوجتي وتلاقيتي بها، هي عندها بنيته وداك الشيء، انت بغيتي تتزوج بها على سنة الله ورسوله، يعني انت ما كانش عندك مشكل. ما كانش عندي مشكل، انا هزيتها هي وبنتها. انت غيولي عندك المشكل. ما تصلحلكش، راه كتهضر على غادي نتزوج بها. تعايرت معاه في الاخر، ملي شافني واخا هكا كندفع عليها، هو يصيفط لي فيديوهات ديالها، فيديوهات اختي ما نقدرش حتى نشرح لك، مارطوني شي فيديوهات هي مع الرجال، مع الريا، مع الرجال، بال preuve و preuve كبيرة، بالفلوس كبيرة اختي. كنتي كتصيفطهم لها بسميتها. سميتها، بسميتي، سميتها. وعندي شوف هنا عندي هنا الا كان عندك ال preuve هنا غادي وعندي وفاكاش والسيكان كاملين ديال لوي فيتون، نمشيو انا وياك والناس كاملة اللي بغات نمشيو من لوي فيتون ديال ماروكو مول. تشري لها لوي فيتون. شريت لها ثلاثة بثلاثة واصلين 14 مليون. شحال من مرات انا مشيت عند الناس خلصتهم باش يديروا لها la publicité على les produits ديالها. حتى هذه عندي les preuves. المهم هذا الملياردير قال لك اسيدي عنده les preuves، عنده الدلائل باللي كيصيفطها فلوس صحيحه وكلاتو. ومن بعد عرفها كدير تخلويض من هذا لهذا حتى تموت بلا شهاده. المهم سروني حتى هو دانتي غير هذيك الهريبه فين مشاو بنات الناس. هو ملياردير ما خصو خير على زينتها بعدا، هي شوف كي دايرة وجهها حالته فم البزطام. ايوا المهم كون شاف شي بنت الناس وكون شي بنت الناس قالت يعطيني مليون في الصداق، هيقول لها انت طماعه وياخذ ليها. هذه كتفتخو في الملايين وحال فمو عجبو الحال. المهم سرونيت، المهم هذا عارفين كيجيو البرايين هذوك اللي دوك الهاربات اللي كيعيقوا عليكم في السوشيال ميديا، كيقول لكم كيشوفوا الطوموبيلات وخارجين داخلين ومسافرين. تما فين كيجيو شي حميدات هما هادو بحال هاد الحميدة هذا هما اللي مبرعينهم. المساند الرسمي كبير ديالي، تحياتي الناس ديال الناظور. والله شحال بغيتي نجلسو؟ On reste combien de jours؟ 10 jours. 10 jours. ما تمشيش تقراي؟ 11. تبعك القراية وكولي، ما كليتيش، ما كليت والو، كتشرب مناضه. كولي بحالي.